السلام عليكم ورحمة الله. بكل الخير يتجدد لقاءنا. معكم نشوى من قناتكم أسرار النبات والبيئة أكتف وومن. الفيديو السابق تشجعنا نزرع وعرفنا نكون تربة ونحضر أسمدة من المنزل طبيعية. هنشوف برضو إذا حابين نزرع لكن ما عندناش تربة ولا أسمدة، ما بنعرفش نزرع، ما عندناش مكان، ما عندناش شمس. برغم كل ده أأكد لكم إنكم تقدروا تزرعوا وتزينوا البيت بالنباتات، خاصة إذا كانت النباتات دي نقدر نضعها أمام نافذة أو بجوار نافذة. إذا لم يتوفر شمس هنتعرف على طريقة حل هذه المشكلة. الحل إننا نزرع في أي زجاجات أو أكواب أو كاسات أو أواني بأشكال جميلة. نعمل إعادة استخدام للأشياء اللي ما بنستعملهاش. كل اللي هنحتاجه زجاجات فارغة وماء خالي من الكلور. طبعا ده بيكون عن طريق إن احنا بنملأ إزازة وبنتركها في الهواء، فبالطريقة دي بتتخلص من الكلور الموجود فيها. هنتركها لمدة يوم أو يومين. هنزرع في أي زجاجات فاضية عندنا ونعمل لها إعادة استهلاك بدل أن نتخلص منها، حاجة زي كده. في كمان البرطمانات بتاعت المخللات أو المربى أو النسكافيه. في كمان الكاسات، لو عندي كاسات اتكسرت وفاضي منها كاس أو اتنين ومش عايزة استعملهم فهعملهم إعادة تدوير وهستخدمهم في الزراعة. ممكن كمان أزرع في الأكواب الغير شفافة، مثلا في حاجة اتكسرت الإيد بتاعتها هعمل لها إعادة تدوير واستخدمها في الزراعة. طبعا الزجاجات دي هستخدمها إن أنا أزرع عقل أو أغصان طويلة، ودي هتستخدم في الزهور أو العقل الصغير. ناخد أفرع أو عقل من بعض النباتات الموجودة عندنا أو نحاول نشتريها زي نبات البوتس، وهذا النبات مذهل نقدر نعمل منه حديقة مستقلة، وإن شاء الله هعمل فيديو عنه. هنضع ماء الفلتر وممكن أستخدم الحصى، ده كسر الرخام، دي كريستالات، وده زلط، ده زلط عادي، وده كمان زلط، وده كسر رخام. في كمان اللي هو البلي اللي الأطفال بيلعبوا بيه، ده برضو بيكون كويس. أي حاجة من الحاجات دي بتكون كويسة لأنها بتكون بتعمل فلترة للمية. ناخد شوية على قد يعني حسب حجم الإناء اللي هزرع فيه، بحيث إن أنا أعمل برضو منظر جمالي في الكاس. وهنجيب العقلة، هنجيب العقل. هنا أنا عندي عقل بوتس، بسم الله، وهنزرعها في الكاس وهتكون بالمنظر ده. استخدم كمان ازازة هنملاها بمية مفلترة ونحط فيها العقل، وهيبقى عندنا نباتين بالشكل الجميل ده. وكده عندنا منظر جمالي وفي نفس الوقت عندنا نبات زي ما انتم شايفين، حاجة قمة الجمال والسهولة. الزراعة في الأكواب أو الأواني الزجاجية بتبقى منظرها أجمل، لأن بقدر أشوف أو أتابع النبات، أشوف الجذور هل فيها مشكلة، هل فيها عفن، وفي نفس الوقت برضو بيبقى منظرها جميل. لكن الأواني دي طبعا ما بقدرش أتابع فيها حركة النبات. لكن الزجاج الجذور فيه بعد فترة بتكون متأثرة أو بتتعرض لبعض من المشاكل نتيجة لشفافية الزجاج، لكن هنا بتكون محمية من النقطة دي. فممكن نعمل الخطوة دي وممكن نعمل الخطوة دي، فالطريقة دي ليها ميزة والطريقة دي ليها ميزة. طبعا المشاكل مش بتحصل بين يوم وليلة أو في شهر، لكن مع الامتداد، لأن الحاجات دي بتقعد ممكن أستعملها وتقعد عندي شهور، تقعد عندي سنة أو أكتر. ممكن نزرع بصل أو بطاطا، برضه هناخد منهم خضار، وفي نفس الوقت برضه مش هيحتاجوا مننا رعاية ولا سماد. ممكن ناخد فرع أو عقلة من نبات العنكبوت، وكمان نقدر ناخد عقلة من نبات الكاليوس أو السجادة. في كمان الزامية، المكحلة، الكالا، الأيونيون، السيدم، جلد النمر، اللوتس، الفوجير أو الخنشارة. اقدر كمان ازرع البنجر، هاخد منه ورق لونه احمر شكله حلو قوي. ممكن اعمل تشكيلة من النباتات دي كلها في الزجاجات او الكاسات او الاواني اللي هعيد استخدامها. الطريقة دي كمان بتكون حلوة قوي للي عندهم اسماك، فممكن نحط مع كل حوض سمك بعض النباتات دي. الطريقة دي من طرق الزراعة بتقلل لي من فقد المية، يعني كمية المية اللي بتستخدمها النباتات دي مقارنة بالماء المستهلك في ري النباتات وهي في التربة ما بتتجاوزش نسبة 1% من الماء المستخدم للري.
تاني حاجة، الطريقة دي أنسب طريقة للاحتفاظ بالنباتات لمن يعانون من موت نباتاتهم أثناء السفر، خاصة إذا كنت ممن يتغيبون عن المكان مرات عديدة ولفترات طويلة. ممكن إضافة أسبرين لماء الزراعة أو نقطة من السماد السائل NPK متوازن أو عالي النيتروجين مرة كل 5 أو 7 مرات بنقوم فيها بتغيير المية. طبعا بيفضل زيادة المية بدل ما نغيرها كلها. لما بلاحظ ان المية بتقل بزود الكمية، وبعد اسبوع او 10 ايام على الاكثر بغير المية. من اجمل الحاجات ان انا ممكن ازرعها في الماء هو نبات البامبو او اللاكي بامبو او العسى موسى او الخيزران. النبات بيعيش في المية وكمان بينقي الجو وبيدينا منظر جمالي جدا. كمان لابد من تنظيف القوارير أو الزجاجات وتعقيمها على الأقل مرة كل 3 شهور حتى لا تتكون طبقة مضرة على جدار الزجاجات. الأسبرين هنا بيقوي جذور النباتات وبيقلل نسبة إصابتها بأعفان الجذور، وكمان بيقويها وبيغذيها وبيعمل على حمايتها أو تقليل إصابتها بالأمراض. لكن بالطبع لا يمكن استخدام هذه الطريقة مع كل أنواع النباتات أو الخضروات أو الزهور. هو النباتات اللي قلنا عليها وهسيب لكم صورها ان شاء الله في اثناء الفيديو او اخر الفيديو. لو عندكم اي نبات بتزرعوه في المية ممكن تتركوه لنا في التعليق عشان نفيد بالمعلومة كلنا. الان نأتي الى دور نقطة الاضاءة. طبعا لازم نوفر اضاءة صناعية بديلة عن ضوء النهار او ضوء الشمس. في هذه الحالة لازم نستخدم لمبات، اما لمبات نيون او فلوريسنت او لمبات الليد، ولازم اللمبات يكون لها لون ابيض وكمان لون اصفر، لأن اللون الأبيض بينتج عنه طيف أزرق واللون الأصفر بينتج عنه طيف أحمر، وهذان الطيفان مهمين جدا للنبات. أفضل اللمبات هي لمبات الليد لأن استهلاكها الكهرباء بيكون قليل ودرجات الحرارة الصادرة عنها بتكون معقولة وغير مؤذية للنبات. شرط تكون المسافة بين مصدر الإضاءة وبين النبات معقولة، لا هي بالقريبة لتحرق الأوراق ولا هي بالبعيدة فلا تشكل أهمية بوجودها للنبات. يعني هتكون المسافة ما بين 30 سنتي إلى 100 سنتي حسب حاجة النبات لشدة الضوء. لو النبات محتاج ضوء شديد جدا تبقى المسافة 30 سنتي، لو النبات محتاج ضوء معتدل مش قوي قوي هتبقى المسافة ما بين الضوء وما بين النبات 100 سنتي. وأنسب لمبات الإضاءة هي اللي بتبدأ من 40 واط فيما فوق، وكلما زادت قوة الإضاءة بتعوض فقد النبات للإضاءة الطبيعية. هنحسب شدة الطيف بأننا بنستخدم لمبة صفراء مقابل كل لمبتين بيضاء. يعني لو استخدمت لمبة صفراء 70 واط هستخدم لمبتين أبيض كل واحدة منهم 70 واط. كده بيشكلوا لي الطيف الأزرق والطيف الأحمر المهمين للنبات. هنتعرف على نقطة مهمة أيضا وهي مدة تعرض النبات للإضاءة. في نباتات بتحتاج مدة 12 ساعة من الإضاءة ونباتات تانية بتحتاج 18 ساعة لتعرضها للإضاءة، فهنخلينا في مدة آمنة وهنحسب مدة 14 ساعة لكل النباتات. هنعرض النبات أيضا لفترة إظلام لأن النبات محتاج برضو لفترة ظلام لكي ينمو بشكل صحيح زي الإنسان بالظبط. وفي الأخير حابة أنوه عن نقطتين. الحاجة الأولى أن نفس الطريقة دي هي نفس الطريقة اللي نستخدمها في تجدير النباتات في الماء، لكن في هذه الحالة بتكون الفترة فقط إلى أن يتم التجزير، بعد كده بننقلها للتربة. الحاجة التانية أن النباتات بيكون نموها أبطأ بقليل من نموها في حالة زراعتها في التربة. حاولت يكون الفيديو شامل لكل التفاصيل، وإذا أغفلت أي جزئية أو نقطة رجاء ترك تعليق بها ليستفاد الجميع. إلى هنا ينتهي فيديو اليوم، أتمنى أكون قدمت ولو إفادة، ولا تنسوا لايك وشير واشتراك في القناة، وقبلهم دعوة كريمة منكم لوالدي بالرحمة والمغفرة. مع تحياتي وإلى اللقاء في فيديو آخر، أترككم في رعاية الله وأمنه. السلام عليكم ورحمة الله.